السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم بقناة جديدة لتعليم اللغة التركية. بالبداية لحرفكم عن نفسي، أنا رقية طويل، خريجة حقوق. طبعا أنا بهذا الفيديو عم أفترض افتراض مهم للغاية إنه كل اللي عم يتابعني جاد جدا بتعلم اللغة التركية ويرغب بالوصول لمستوى عالي، لذلك تحلوا بالقليل من الصبر وتابعوني للنهاية. والسؤال الأهم إنه أنا كيف بدي أبدأ بتعلم اللغة التركية؟ دائما تعلم أي لغة بالعالم يحتاج إلى قواعد ومبادئ يجب اتباعها. وإذا ندورين قبل على النت عن طريقة تعلم اللغة التركية رح تلاقوا كتير فيديوهات مثلا عن الكلمات الأكثر شيوعا، أو مثلا حفظ كلمات مع حفظ القواعد لتشكيل الجملة الصحيحة. وهي الطريقة مو كتير مفيدة لأنه رح تتعبوا كتير ورح تواجهوا كتير مشاكل. هلا هي المشاكل بيواجهها الشخص المجتهد اللي عم يتعب على حاله، مثل مثلا بقول انه انا حافظ كتير كلمات بس عم انساهم باستمرار، او مثلا انا بعرف كلمات، بعرف عبارات، بعرف قواعد، بس لهلا ما عم اقدر افهم على الاتراك شو بيقولوا لي، او حتى الاتراك ما عم يفهموا علي شو انا بحكي. ممكن في ناس تقول لك انه انت لازم توقف تفكير باللغة العربية ولازم تفكر باللغة التركية، وكتير مشاكل. وهي المشاكل كيف رح نتجاوزها؟ من خلال اتباع أهم المراحل الأساسية لتعلم أي لغة بالعالم، بالاعتماد على 4 سلاسل. السلسلة الأولى رح نتعلم فيها مفردات وجمل، رح نعطي بكل درس كلمات وكل كلمة عليها جملة بسيطة ليصير عندنا رصيد جيد من الكلمات والجمل ويرتفع مستوانا بسرعة. والسلسلة الثانية هي القراءة والكتابة، رح نتعلم فيها لفظ الحروف وخاصة الحروف الصوتية بطريقة سلسة، وطبعا كل حرف له فيديو خاص لنقدر نطبق الحروف مع بعض ونقرأ التركي مثل ما بنقرأ العربي بالسرعة ذاتها. وكتير مهم نعرف نكتب أي كلمة بنسمعها، كرمال إذا سمعنا كلمة وما عرفنا معناها نقدر على القليل نكتبها صح على القاموس وما ضل اسمع نفس الكلمات وما أفهمها إلا بالإشارة. أما السلسلة الثالثة هي القواعد، هي اللي حناخدهم بشكل كامل، فمع القواعد من كلمة واحدة فينا نطلع كلمات كتير وبتسهل علينا الحفظ. كل قاعدة رح نطبقها مع أفعال جديدة بنستخدمها بالحياة اليومية. السلسلة الرابعة هي الاستماع والمحادثة، بتتضمن نصوص محادثة لناس أتراك مثل التعارف، محادثات بالمشفى، بالمطار، بالفندق، وكتير قصص بنحتاجها. ممكن انتوا اللي تقترحوا المواضيع، بس أهم شيء إنه رح نسمعها من لسان تركي بحت لتسمعوا اللفظ الصح وما تتعلموا غلط. بالنهاية كلنا بدنا نتعلم وبدنا نوصل لأهم مرحلة هي التحدث براحة وطلاقة. أهم خطوة إنه ما نستعجل، وخلق الإنسان ونعجل. لا تقولوا إمتى رح نتمكن أو نقدر نصير مثل فلان أو فلانة، لأنه بس نضل نسأل ونحس إنه نحن لسه مطولين يمكن نوقف، وهذا الشيء بضل ما بينفع. فعلا رح تلاقوا حالكم تقدم مستواكم بدون ما تحسوا، مع شوية جهد والتزام بالخطوات. فشكرا للمشاهدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.